في عامه وخاصه. العام لفظ يستغرق الصالح له من غير حصر، وصيغته كل مبتدأة نحو كل من عليها فان، أو تابعة نحو فسجد الملائكة كلهم أجمعون، والذي والتي وتثنيتهما وجمعهما نحو والذي قال لوالديه أف لكما، فإن المراد به كل من صدر منه هذا القول بدليل قوله بعد أولئك الذين حق عليهم القول، والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة للذين أحسنوا الحسنى وزيادة للذين اتقوا عند ربهم جنات واللائي يئسن من المحيض الآية، واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا الآية، واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، وأي وما ومن شرطا واستفهاما وموصولا نحو أيما تدعو فله الأسماء الحسنى، إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم من يعمل سوءا يجز به. والجمع المضاف نحو يوصيكم الله في أولادكم، والمعرف بأل نحو قد أفلح المؤمنون وقتلوا المشركين، واسم الجنس المضاف نحو فليحذر الذين يخالفون عن أمره أي كل أمر الله، يعني أي عن كل أمر الله. والمعرف بأل هنا والمعروف، والمعرف بأل نحو أحل الله البيع أي كل بيع، إن الإنسان في خسر أي كل إنسان بدليل إلا الذين آمنوا، والنكرة في سياق النفي والنهي نحو فلا تقل لهما أف وإن من شيء إلا عندنا خزائن ذلك الكتاب لا ريب فيه فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وفي سياق الشرط نحو وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. وفي سياق الامتنان نحو وأنزلنا من السماء ماء طهورا. والعام المخصوص أمثلته في القرآن كثيرة جدا وهو أكثر من المنسوخ، إذ ما من عام إلا وقد خص إلا آيات قليلة، منها قوله تعالى والله بكل شيء عليم، ومنها والله خلقكم من نفس واحدة، ومنها حرمت عليكم أمهاتكم. ومن أمثلة ما خص بالقرآن قوله تعالى والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، خص بقوله إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة، وبقوله وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. وقوله حرمت عليكم الميتة والدم خص من الميتة أو خص من الميتة السمك بقوله وحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، ومن الدم الجامد بقوله أو دما مسفوحا. وقوله وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا الآية خص بقوله تعالى فلا جناح عليهما فيما افتدت به. وقوله الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة خص بقوله فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. وقوله فانكحوا ما طاب لكم من النساء خص بقوله حرمت عليكم أمهاتكم الآية. ومن أمثلة ما خص بالحديث قوله تعالى وأحل الله البيع خص منه البيوع الفاسدة وهي كثيرة بالسنة، وحرم الربا خص منه العرايا بالسنة. وآيات المواريث خص منها القاتل والمخالف في الدين بالسنة، وآيات تحريم الميتة خص منها الجراد بالسنة، وآيات 3 قروء خص منها الأمة بالسنة. وقول ماء طهورا خص منه المتغير بالسنة. وقول والسرق والسارقة فقطعوا خص منه من سرق دون ربع دينار بالسنة. ومن أمثلة ما خص بالإجماع آيات المواريث خص منها الرقيق فلا يرث بالإجماع ذكره مكي. ومن أمثلة ما خص بالقياس آيات الزنا فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة خص منها العبد بالقياس على الأمة المنصوصة في قوله فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. المخصص لعموم الآية ذكره مكي أيضا. فصل من خاص القرآن ما كان مخصصا لعموم السنة وهو عزيز. ومن أمثلته قوله تعالى حتى يعطوا الجزية خص عموم قوله صلى الله عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله. وقوله حافظوا على الصلاة والصلاة الوسطى خص عموم نهي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في الأوقات المكروهة بإخراج الفرائض. وقوله ومن أصوافها وأوبارها الآية خص عموم قوله صلى الله عليه وسلم ما أبين من حي فهو ميت. وقوله والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم خص عموم قوله صلى الله عليه وسلم لا تحل الصدقة لغني ولا لذي مرة سوي، لا تحل الصدقة لغني ولا لذي مرة سوي. وقوله فقاتلوا التي تبغي خص عموم قوله صلى الله عليه وسلم إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. فروع منثورة تتعلق بالعموم والخصوص. الأول إذا سيق العام للمدح أو الذم فهل هو باق عن عمومه في مذاهب أحدها نعم إذ لا صارف عنه ولا تنافي بين العموم وبين المدح أو الذم، والثاني لا
لأنه لم يسق للتعميم بل للمدح أو للذم. والثالث وهو الأصح التفصيل، فيعم إن لم يعارضه عام آخر لم يسق لذلك، ولا يعم إن عارضه ذلك جمعا بينهما. مثاله ولا معارض قوله تعالى إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. ومع المعارض قوله تعالى والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ملكت أيمانهم فإنه سيق للمدح، وظاهره يعم الأختين بملك اليمين جمعا. وعارضه في ذلك وأن تجمع بين الأختين فإنه شامل لجمعهما بملك اليمين ولم يسق للمدح، فحمل الأول على ذلك أو فحمل الأول على ذلك أو فحمل الأول على ذلك بأن لم يرد تناوله له. ومثاله في الذم والذين يكنزون الذهب والفضة الآية فإنه سيق للذم، وظاهره يعم الحلي المباح. وعارضه في ذلك حديث جابر رضي الله عنه ليس في الحلي زكاة، فحمل الأول على غير ذلك. الثاني اختلف في الخطاب الخاص به صلى الله عليه وسلم نحو يا أيها النبي يا أيها الرسول هل يشمل الأمة؟ فقيل نعم، لأن أمر القدوة أمر لأتباعه معه عرفا، والأصح في الأصول المنع لاختصاص الصيغة به صلى الله عليه وسلم. الثالث اختلف في الخطاب يا أيها الناس هل يشمل الرسول صلى الله عليه وسلم على مذاهب أصحها وعليه الأكثرون نعم لعموم الصيغة له. أخرج ابن أبي حاتم عن الزهري أنه قال إذا قال الله يا أيها الذين آمنوا فعلوا فالنبي صلى الله عليه وسلم منهم. والثاني لا، لأنه ورد على لسانه لتبليغ غيره ولما له من الخصائص صلى الله عليه وسلم. والثالث أن اقترن بقل لم يشمله لظهور في التبليغ، وذلك قرينة عدم شموله وإلا فيشمله. الرابع الأصح في الأصول أن الخطاب بيا أيها الناس يشمل الكافر والعبد لعموم اللفظ، وقيل لا يعم الكافر بناء على عدم تكليفه بالفروع والعبد لصرف منافعه إلى سيده شرعا. الخامس اختلف في من هل يتناول الأنثى، فالأصح نعم خلافا للحنفية لنا قوله تعالى ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى، فالتفسير بهما دال على تناول من لهما. وقوله تعالى من يقنت منكن لله، واختلف في جمع المذكر السالم هل يتناولها، فالأصح لا وإنما يدخلن فيه بقرينة. أما المكسر فلا خلاف في دخولهن فيه. السادس اختلف في الخطاب بيا أهل الكتاب هل يشمل المؤمنين، فالأصح لا، لأن اللفظ قاصر على من ذكر، وقيل إن شاركوهم في المعنى شملهم وإلا فلا. واختلف في الخطاب بيا أيها الذين آمنوا هل يشمل أهل الكتاب، فقيل لا بناء على أنهم غير مخاطبين بالفروع، وقيل نعم واختاره ابن السمعاني قال وقوله يا أيها الذين آمنوا خطاب تشريف لا تخصيص. في مجمله ومبينه. المجمل ما لم تتضح دلالته وهو واقع في القرآن خلافا لداود الظاهري. وفي جواز بقائه مجملا أقوال أصحها لا يبقى المكلف بالعمل به بخلاف غيره. واختلف في آيات هل هي من قبيل المجمل أو لا، منها آيات السرقة قيل إنها مجملة في اليد لأنها تطلق على العضو إلى الكوع وإلى المرفق وإلى المنكب، وفي القطع لأنه يطلق على الإبانة وعلى الجرح أو على الجرح ولا ظهور لواحد من ذلك، وإبانة الشارع من الكوع تبين أن المراد ذلك. وقيل لا إجمال فيها لأن القطع ظاهر في الإبانة. ومنها وامسحوا برؤوسكم قيل إنها مجملة لترددها بين مسح الكل والبعض ومسح الشارع من ناصية مبين لذلك. وقيل لا وإنما هي لمطلق المسح الصادق بأقل ما ينطلق عليه الاسم ويفيده. ومنها الآيات التي فيها الأسماء الشرعية نحو وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فمن شهد منكم الشهر فليصمه ولله على الناس حج البيت. قيل إنها مجملة لاحتمال الصلاة لكل دعاء والصوم لكل إمساك والحج لكل قصد، والمراد بها لا تدخل عليه اللغة فافتقر إلى البيان. وقيل لا بل يحمل على كل ما ذكر إلا ما خص بدليل. في ناسخه ومنسوخه. وفي هذا النوع مسائل. الأولى يرد النسخ بمعنى الإزالة، ومنه قوله فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته، وبمعنى التبديل، ومنه وإذا بدلنا آية مكان آية، وبمعنى التحويل كتناسخ المواريث بمعنى تحويل الميراث من واحد إلى واحد، وبمعنى النقل من موضع إلى موضع، ومنه نسخت الكتاب إذا نقلت ما فيه ومنه نسخت الكتاب إذا نقلت ما فيه حاكيا للفظه وخطه. الثانية النسخ مما خص الله به هذه الأمة لحكم منها التيسير، وقد أجمع المسلمون على جوازه وأنكره اليهود ظنا منهم أنه بداء كالذي يرى الرأي ثم يبدو له، وهو باطل لأنه بيان مدة الحكم كالإحياء بعد الإماتة وعكسه، والمرض بعد الصحة وعكسه.
أو عكسه، والفقر بعد الغنى وعكسه، وذلك لا يكون بداء فكذا الأمر والنهي. واختلف العلماء في النسخ، فقيل لا ينسخ القرآن إلا بالقرآن لقوله تعالى ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. قالوا ولا يكون مثل القرآن وخيرا منه إلا قرآن. وقيل بل ينسخ القرآن بالسنة لأنها أيضا من عند الله، قال تعالى وما ينطق عن الهوى صلى الله عليه وسلم. وجعل منه آية الوصية الآتية. الثالثة لا يقع النسخ إلا في الأمر والنهي ولو بلفظ الخبر، أما الخبر الذي ليس بمعنى الطلب فلا يدخله النسخ ومنه الوعد والوعيد. وإذا عرفت ذلك عرفت فساد صنع من أدخل في كتب النسخ كثيرا من آيات الإخبار والوعد والوعيد، أو آيات الأخبار والوعد والوعيد. الرابعة النسخ أقسام، أحدها نسخ المأمور به قبل امتثاله وهو النسخ على الحقيقة كآية النجوى. الثاني نسخ ما كان شرعا لمن قبلنا كآية شرع القصاص والدية، أو كان أمر به أمرا إجماليا كنسخ التوجه إلى بيت المقدس بالكعبة وصوم عاشوراء برمضان، وإنما يسمى هذا نسخا تجوزا. الثالث ما أمر به لسبب ثم يزول السبب كالأمر حين الضعف والقلة بالصبر والصفح ثم نسخ بإيجاب القتال، وهذا في الحقيقة ليس نسخا بل هو من قسم المنسأ كما قال تعالى أو ننسأها أو ننسها القراءة. فالمنسأ هو الأمر بالقتال إلى أن يقوى المسلمون، وفي حال الضعف يكون الحكم وجوب الصبر على الأذى. وبهذا يضعف ما لهج به كثيرون من أن الآية في ذلك منسوخة بآية السيف، وليس كذلك بل هي المنسأ بمعنى أن كل أمر ورد يجب امتثاله في وقت ما لعلة تقتضي ذلك الحكم، ثم ينتقل بانتقال تلك العلة إلى حكم آخر، وليس بنسخ إنما النسخ الإزالة للحكم حتى لا يجوز امتثاله. الخامسة قال بعضهم صور القرآن باعتبار الناسخ والمنسوخ أقسام، قسم ليس فيه ناسخ ولا منسوخ وهو 43 سورة، أو وهو 43 سورة الفاتحة ويوسف وياسين والحجرات والرحمن عز وجل والحديد والصف والجمعات والتحريم والملك والحاقة ونوح والجن والمرسلات وعم والنازعات والانفطار، وثلاث بعدها والفجر وما بعدها إلى آخر القرآن إلا التين والعصر والكافرين. وقسم فيه النسخ والمنسوخ وهو 25 البقرة وثلاث بعدها والحج والنور وتالياها والأحزاب وسبع والمؤمن والشورى والذريات والطور والواقعة والمجادلة والمزمل والمدثر وكورة والعصر. وقسم فيه الناسخ فقط وهو 6 الفتح والحشر والمنافقون والتغابن والطلاق والأعلى. وقسم فيه المنسوخ فقط وهو 40 الباقية كذا قال، وهذا بناء على عد المنسأ والمخصوص من المنسوخ. السادسة النسخ في القرآن على ثلاثة أضرب، أحدها ما نسخ تلاوته وحكمه معا. قالت عائشة رضي الله عنها كان فيما أنزل 10 رضعات معلومات فنسخن ب5 معلومات، فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهن مما يقرأ من القرآن، رواه الشيخان. وقد تكلموا في قولها رضي الله عنه وهن مما يقرأ فإن ظاهره بقاء التلاوة وليس كذلك، وأجيب بأن المراد قارب الوفاء أو أن التلاوة نسخت أيضا، ولم يبلغ ذلك كل الناس إلا بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فتوفي وبعض الناس يقرأها. الضرب الثاني ما نسخ حكمه دون تلاوته، وهذا الضرب هو الذي فيه الكتب المؤلفة، وهو على الحقيقة قليل جدا، وإن أكثر الناس من تعداد الآيات فيه فإن المحققين منهم كالقاضي أبي بكر بن العربي بين ذلك وأتقنه. ومنه قوله تعالى كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت، الآية منسوخة، قيل بآيات المواريث وقيل بحديث ألا لا وصية لوارث وقيل بالإجماع حكاه ابن العربي. قوله تعالى وعلى الذين يطيقونه فدية قيل منسوخة بقول فمن شهد منكم الشهر فليصم، وقيل محكمة ولا مقدرة. وقوله أحل لكم ليلة الصيام الرفث ناسخة لقوله كما كتب على الذين من قبلكم لأن مقتضاها الموافقة فيما كان عليه من تحريم الأكل والوطي بعد النوم، ذكره ابن العربي. وحكى قولا آخر أنه نسخ لما كان بالسنة. قوله تعالى يسألونك عن الشهر الحرام، الآية منسوخة بقوله وقاتل المشركين كافة، الآية أخرجه ابن جرير عن عطاء بن ميسرة. قوله تعالى والذين يتوفون منكم من قول متاعا إلى الحول منسوخة بآية 4 أشهر و10. والوصية منسوخة بالميراث والسكن ثابتة عند قوم منسوخة عند آخرين بحديث ولا سكنى. وقوله تعالى وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله منسوخة بقوله بعده لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وقوله تعالى اتقوا الله حق تقاته قيل إنه منسوخ بقوله فاتقوا الله ما استطعتم، وقيل لا بل هو محكم وليس في آل عمران آية يصح فيها دعوى النسخ غير هذه الآية. ومن قوله تعالى لا يحل لك النساء، الآية منسوخة بقوله إنا أحللنا لك أزواجك الآية. ومن قوله تعالى إذا نجيتم الرسول فقدموا، الآية منسوخة بالآية بعدها فإن قلت ما الحكمة في رفع الحكم وبقاء التلاوة.
ما الحكمة في رفع الحكم وبقاء التلاوة؟ فالجواب من وجهين، أحدهما أن القرآن كما يتلى ليعرف الحكم منه والعمل به، فيتلى لكونه كلام الله فيثاب عليه، فتركت التلاوة لهذه الحكمة. والثاني أن النسخ غالبا يكون للتخفيف، فأبقيت التلاوة تذكيرا للنعمة برفع المشقة. وأما ما ورد في القرآن ناسخا لما كان عليه جاهليته وكان في شرع من قبلنا وفي أول الإسلام فهو أيضا قليل العدد، كنسخ استقبال بيت المقدس بآية القبلة وصوم عاشوراء بصوم رمضان. الضرب الثالث ما نسخ تلاوته دون حكمه، يعني أن النسخ هنا بالنسبة للتلاوة فقط، فلا تثبت قرآنيته فلا يثاب على قراءته ثواب القرآن، وأما حكمه فباق يعمل به. وأمثلة هذا الضرب كثيرة. روى أبو عبيد عن زيد بن حبيش أنه قال لي أبي بن كعب رضي الله عنه: كأي تعد سورة الأحزاب؟ قلت 72 آية أو 73 آية. قال: إن كانت تعدل سورة البقرة، وإن كنا لنقرأ فيها آية الرجم. قلت: وما آية الرجم؟ قال: إذا زنى الشيخ والشيخة فرجموهما البتة نكالا من الله والله عزيز حكيم. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أنه قال: نزلت سورة نحو براءة ثم رفعت وحفظ منها: إن الله سيعيد هذا الدين بأقوام لا خلق لهم، ولو أن لابن آدم وديين من مال لتمنى واديا ثالثا ولا يمنع جوف ابن آدم إلا التراب، ويتوب الله على من تاب. وحكمة هذا الضرب ظهور طاعة هذه الأمة في المسارعة إلى بذل النفوس استجابة لحكم الله بطريق الظن من غير استفصال، فيسرعون بأيسر شيء كما سارع الخليل عليه السلام إلى ذبح ولده بمنام، وهو أدنى طريق الوحي. فوائد منثورة. قال بعضهم: ليس في القرآن ناسخ إلا والمنسوخ قبله في الترتيب إلا في آيتين: آية العدة في البقرة، وقوله لا يحل لك النساء صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنه عن أمته. منسوخة بقول إن أحللنا لك أزواجك صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنه. وزاد بعضهم ثالثة وهي آية الحشر في الفيء على رأي من قال إنها منسوخة بآية الأنفال واعلموا أن ما غنمتم من شيء. وزاد قوم رابعة وهي قول خذ العفو يعني الفضل من أموالهم على رأي من قال إنها منسوخة بآية الزكاة. وقال ابن العربي: كل ما في القرآن من الصفح عن الكفار والتولي والإعراض والكف عنهم فهو منسوخ بآية السيف. وهي: فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين. الآية نسخت 124 آية، ثم نسخ آخرها أولها، انتهى. وكلام هذا فيه كما تقدم. وقال أيضا بناء على كلام المذكور: من عجيب المنسوخ قوله تعالى خذ العفو الآية، فإن أولها وآخرها وهو أعرض عن الجليل منسوخ ووسطها محكم وهو أمر بالعرف. وقال: ومن عجيبها أيضا آية أولها منسوخ وآخرها ناسخ ولا نظير لها، وهي قوله عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. فقوله إذا اهتديتم يعني بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فهذا ناسخ لقوله عليكم أنفسكم. تنبيه: قال ابن الحصار: إنما يرجع في النسخ إلى نقل صريح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أو عن صحابي يقول آية كذا نسخت كذا رضي الله عن أصحابه. قال: وقد يحكم به عند وجود التعارض المقطوع به مع علم التاريخ ليعرف المتقدم والمتأخر. قال: ولا يعتمد في النسخ قول عوام المفسرين بل ولا اجتهاد المجتهدين من غير نقل صحيح ولا معارضة بينة، لأن النسخ يتضمن رفع حكم وإثبات حكم تقرر في عهده صلى الله عليه وسلم، والمعتمد فيه النقل والتاريخ دون الرأي والاجتهاد.